النهارده هتكلم على واحدة من وجهة نظري من أكبر الماركتينج هاكس اللي حصلت في مصر الفترة اللي فاتت. دكتور ضياء العوضي هو مش مجرد دكتور، ده عبقري تسويق. بصراحة كيس ستادي في الماركتينج سايكولوجي نقدر نتعلم منها ازاي قوة الإقناع وبناء هوية شخصية قوية ممكن تأثيرهم يبقى أقوى من المنطق والعلم. النهاردة هتكلم بصفتي كخبيرة تسويق لأكتر من 22 سنة، مش كمذيع. دكتور ضياء نجح في تسويق حاجة صعبة جدا، فكرة الاستغناء. زي ما بنسوق كده للاستغناء عن السجاير والمخدرات، هو نجح انه يسوق عن فكرة الاستغناء عن الدواء والعلاج. طب تعالوا نشرح شوية الماركتينج سايكولوجي اللي استخدمها دكتور ضياء. اول حاجة الايموشنال ناريتيف او التأثير السرد العاطفي. في التسويق الناس ما بتشتريش منتج، الناس بتشتري قصة واحساس. علم النفس هنا بيقول ان الانسان مش دايما بياخد قراراته مبنية على المنطق، ساعات بيصدق اللي هو حاسس انه صح مش اللي هو فعلا صح، وساعتها العاطفة هي اللي بتتفوق على المنطق، ودي مشكلة. زي مثلا الخوف من المرض، الامل اني اخف، الاحساس اني لسه اقدر اسيطر على جسمي وصحتي. كلها مشاعر قوية جدا بتخلي الثقة تتبني أسرع، لأنها بتدي الإنسان إحساس بالأمان والأمل في لحظات ضعف. تاني حاجة الأثوريتي إلوجن، وده تريجر قوي جدا في علم النفس التسويق. الفكرة ببساطة إن الناس بتميل تلقائيا إنها تثق في شخص شكله عنده خبرة، متخصص، بيتكلم بثقة، حتى لو المحتوى نفسه اللي بيقدمه ملوش أي دليل علمي قوي. وهنا بيحصل حاجة خطيرة جدا، الناس بتثق في الشخصية أكتر من المعلومة، فبالتالي ما بتفكرش تدور على صحة المعلومة. تعالوا بقى نحلل الخطة التسويقية الخطيرة. أول حاجة دكتور ضياء عمل استهداف لفئة واضحة جدا، ناس عندها أمراض مزمنة، زهقت من العلاج المستمر، تكلفة الدواء بالنسبة لها بقت عبء شهري، خصوصا بعد ارتفاع أسعار الأدوية. تاني جزء بقى نتكلم عن المنافسين، المنظومة الطبية نفسها وشركات الأدوية. تالت حاجة الماركت جاب أو الفجوة، عندنا نقص وعي في التغذية العلاجية، مفيش تواصل مبسط للناس عن ايه هي التغذية العلاجية والإكلينيكية، غياب آليات تنظيم واضحة لوصف الأدوية للمرضى أو للطب البديل، غياب رقابة على المحتوى الطبي على السوشيال ميديا. مش عايزين ننسى حاجة مهمة قوي، ان